خليني أسألك سؤال. كم مرة دخلت على بنترست تدور على إلهام وبعد نص ساعة لقيت نفسك زهقت ومليت لأنك مش لاقي حاجة تشدك؟ يؤسفني أقولك هنا بقى المشكلة مش في بنترست خالص. المشكلة هي في طريقة فهمك للتصاميم. في الفيديو ده بقى هوريك ازاي تقدر تستخدم بنترست صح كجرافيك ديزاينر، وازاي تقدر تطلع منه بأفكار الألوان والتكوين والإضاءة والمنظور وكمان الخامات وكل التفاصيل اللي هتخلي تصميماتك كلها احترافية، بدل ما تضيع وقتك في تصاميم كلها مش إبداعية. حلوة القافية دي، أنا اعتمدت. ولو عايز تعرف التركاية كمل الفيديو معايا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم وعاملين ايه؟ ويا رب دايما تكونوا بخير. تعال بقى نشوف ايه القصة ونفهم التصاميم ونركز على كل حاجة في بنترست. طيب تعال نبدأ من أول اللينك اللي قدامك ده. طيب عشان برضو ما ننساش، انا هبقى اسيب لكم اي لينك يكون ضروري ومهم انك تشوفه هسيبه لك تحت في الديسكريبشن. تعال نخش على اول الصفحة دي في بنترست مثلا، والشكل اللي قدامك الفولدرات اللي هي الازاز دي. طيب انت ممكن هنا تطلع منها ايه؟ انت ممكن تاخد الشكل الازاز عامة او الشكل الفايل ده وتحوله مثلا لسهم، تحوله لخط، وكمان تقدر تفتح منه باب للجيمنج والكلام ده. يعني مثلا تحول الفولدر ده او الشكل العام ده لمثلا دراع بلاي ستيشن. طيب تعال نبص على اي حاجة تانية تلفت نظرنا، او ممكن برضو نستخدمه هنا اهو. سبحان الله، في كروت، بس بدل ما تبقى بالشكل ده تبقى ايه، في كروت اللي هي البلاي ستيشن. يعني ممكن تقلب الموضوع خالص. ده استخدامنا للبنترست عامة. هندوس هنا اكس وننزل كده ندور مع بعض. هنا برضو الشكل جميل جدا. هنا فولدر ممكن تحول اي حاجة قدامك ل 3D عن طريق الاي اي بنفس الشكل اللي قدامك ده. وبرضو هنا نفس القصة، تقدر تعمل حاجات كتيرة قوي بالاي اي بالتصاميم اللي قدامك وفي شخصين. فهنا الافكار دايما كتير جدا جدا جدا. هنا مثلا انك تقدر تعمل كفر على بيهانس لما تيجي تعرض السوشيال ميديا بتاعتك. ننزل تحت تاني كده مثلا نقعد نتفرج، كل ما تتفرج اكتر هتلاقي الموضوع بدأت تطلع منه افكار كتيرة جدا. هنا مثلا لو جيت بصيت كده هتلاقي هنا الشيب او الاشكال دي مرسومة بشكل مختلف شوية. لو جينا فتحناها كده هنلاقي حاجات تانية ظهرت معانا. طيب لو نزلنا تحت هنا كمان وقعدنا ندور كده هنلاقي حاجات كتيرة جدا. هنا ممكن تستخدمه برضو في البلاي ستيشن والحاجات اللي هي الكروت والألعاب. وهنا برضو لما مثلا ده شكل مختلف أول مرة أشوفه. هنا لو جيت بصيت هتلاقي إنك مثلا لو عندك عدد فولورز معين ممكن تزوده، سواء كان على السوشيال ميديا الفيسبوك انستجرام حاجات زي كده. ممكن تستخدم التكنيك ده كله على بعضه، وهو عامة شكله بالاي اي، يعني هو شكله يتعمل اي اي بسهولة. ننزل تحت تاني هتلاقي بقى حاجات بتخص الموضوع نفسه. واحد بيعرض شغله بالفوتوشوب على السوشيال ميديا. بص الشكل جميل، شكل حلو جدا. لو نزلنا تحت كمان كده وقعدنا ندور على افكار، ده اهو فكرة مثلا سبوتيفاي، انك وانت نايم تقدر تستخدم وراها سكرين. فانت ممكن تقدر بقى تعكس في التصميم نفسه، تخليه مثلا بدل ما هو نايم كده يبقى مثلا تجيبها توب فيو، يعني من تصميم من فوق، ويبدأ يبص على الشخص من تحت او هو قاعد على كرسي. يعني ممكن تغير في حاجات كتيرة جدا في المنظور. طبعا الاي اي بيساعدك في كل ده. طيب تعال بقى نروح للينك تاني خالص ونشوف هنقدر نوصل لإيه. هنا مثلا لو نزلنا تحت هنا مثلا هي حرف السري معمول على جنينة، تقدر تعمله مثلا في فكرة انك شركة مثلا بقالها 30 سنة 20 سنة 10 سنين. تقدر تاخد الفكرة كلها من فكرة زي كده وتبدأ تبني عليها التصميم بتاعك. تجمع بقى، يعني انت اصلا تجمع الافكار واحدة واحدة، وموضوع بسيط الى اكبر حد. انك تقدر تعكس. احنا دلوقتي مش عايزين نقلد، انت بتعبي في الذاكرة بتاعتك. احنا دلوقتي مش مثلا بناخد فكرة على تصميم ما، لا ده احنا بنشوف نقدر نعمل ايه نختلف عن اللي موجود. طيب لو نزلنا تحت كده شوية كمان وقعدنا نتفرج هنلاقي حاجات كويسة وحاجات تمام قوي بالنسبة لللينك ده. طيب انا هسيب لك اللينك بقى تتفرج عليه لوحدك بقى. تعال بقى نخش بقى في اللينكات التقيلة. بس قبل ما نخش، شايف العلامة دي، علامة الباور الطاقة دي؟ لو جينا فتحناها كده وفتحناها في لينك تاني، بص انت ممكن تستخدم دي
في تصاميمك اصلا وانت شغال. اي حاجه فيها طاقه، فيها حركه، فيها سرعه، لو بتعمل عن مشروب تقدر تستخدم العلامه في دي في حاجات تانية كتير قوي. يعني مثلا ريد بول، الحاجات اللي هي فيها طاقه دي تقدر تستخدمها وتغير في الالوان وتظبط الانرجي بتاعتها، والتصميم بتاعك هيروح في حته تانية خالص. فلو قعدنا ننزل هنلاقي في حاجات كرياتيف قوي زي ده، مثلا ان مثلا ممكن تعمل مثلا منتج كله يبقى اسود حوالينه، او في الارت دايركشن ان هو الوحيد اللي ظاهر او هو الوحيد اللي باين. لو نزلنا تحت هنا وبرضه نفس الشكل للسهم والحاجات دي، تقعد بقى تدور هتطلع من البنترست حرفيا كنوز، كنوز علي بابا جوه. طيب تعالى بقى نروح لللينك التاني ونشوف هنلاقي فيه ايه. هندوس هنا كنترول فيه عشان ناخد اللينك التاني. ودي اللينكات كلها دي استخدامي انا الشخصي، انا بحرق لك كل حاجة انا تعبت فيها وبدور عليها. تعال بقى نبص الفكرة التانية هنا. هنا فكرة اللينك ده والبحث ده كانت عن المنظور، هي اكتر حاجة منظور. يعني انا دايما ببص شايف المنظور ده عامل ازاي، هو اي نعم كرتون 3D، بس الفكرة في المنظور شايف عامل ازاي، قوي جدا، مش هتلاقيه في اي حتة. يعني اصلا يصعب على الناس ان هم يوصلوا لللينكات دي. طيب ننزل تحت شوية كده وتعالى بص كده تحت، كل ما هتنزل هتلاقي حاجات رهيبة في المنظور. يعني بص الزاوية دي في الجيم انت ممكن تستخدمها، مش شرط يكون على انيميشن. دلوقتي انا بدور على منظور، فاللينك ده هو استخدامه اكتر للمنظور، انك تفضل تبحث على المنظور غريب. يعني بص ده، بص ده عامل ازاي ده، منظور قوي جدا. بص كده، يعني مسافة ما افتح حاجة يفتح لي شغل تاني او حاجات تانية. تبدأ بقى تدور، لان كل حاجة حرفيا دلوقتي بقت اصلا موجودة ومعمولة اصلا بال AI. بص كده وانت نازل تفضل تتفرج مثلا اي منظور انت مش عارف هو بيتجاب منين او بيتعمل ازاي. مثلا تعال بص هنا على المنظور ده، اللي هو ده بقى هنخش في الحتة بقى اللي هي ايه، الصيني. لو فتحنا اوبن كده بص كده المنظور ده، ان هما مقلوبين كلهم وهي الوحيدة او الكنزاية الوحيدة اللي هي معدولة. فمنظور رهيب وكاتب الكلام تحت، حاجة جامدة جدا. انت ممكن تعمل حاجة زي كده بكل سهولة وتنزل تحت بقى تفضل تدور. ده كده بالنسبة للمنظور ده كان واخد ترند في كوكاكولا، ده المنظور ده والشكل ده. تفضل تنزل تحت كده هتلاقي حاجات في اللينكات دي رهيبة. مثلا الشكل عام زي ده اللي هو شكل المية وفيها المشاريب أو الشركة دي وفيها طبعا كل منتجاتها، وهو بياخد له مثلا إزازة أو كنزاية، وتفضل تنزل وتفضل تتفرج على حاجات نفس التصميم اللي احنا شفناه قبل كده بس بطريقة تانية. طيب لو نزلنا تحت تاني، لو عدنا ننزل تحت كده هنلاقي حاجات بتوع الصينيين. تنزل تحت وتفضل تدور. شفت مثلا الكلام ده، آسيا برضو بيعملوا حاجات جميلة جدا جدا، يعني بيتحفوني بالديزاينات بتاعتهم، يبقوا عليهم شوية شغل. لو قعدنا ننزل تحت تاني كده بص المنظور عامل ازاي، شوف الكيرف في النص ده مايل ازاي جامد جدا، وحاطط هنا الكنزاية. انت ممكن تعمل حاجة زي كده، مثلا بدل ملعب كورة يبقى ملعب تنس، بدل ما يبقى ملعب تنس تحط مثلا اي حاجة طريق، اي حاجة هتغير شكل التصميم بتاعك وهتغير شكل المود بتاعك ككل. ولو جيت بصيت برضو شوف الالوان مثلا هو عاملها ازاي، الالوان كويسة جدا ومحترمة. ننزل تحت تاني كده ونتفرج. تعالى كده ننزل تاني ونقعد نتفرج اكتر، هنلاقي حاجات تحف فنية حرفيا. ننزل تاني، ايوه بص التصميم ده احنا شفناه كتير الفترة اللي فاتت. هم اسيا دول عالم مجرمين. بس انا هوريك بقى معايا برضو لينك هفرجكوا عليه. يعني ده كده اللينك اللي احنا فيه ده كله ده اساس المنظور. يعني انا لو داخل ببحث عن منظور، اللينك اللي انا هسيبه لك في الديسكريبشن ده، اللينك ده بص هتفتح اي تصميم هتلاقي اشكال كتيرة جدا من المنظور باشكال مختلفة. يعني لو قعدت افتح كده من هنا للصبح هلاقي حاجات تحف. بص الفكرة اصلا حبل ومبنى المبنى، وهنا بياخد البتاع ده اللي هو بالنعناع حاجة زي كده، معرفش ده ايه المنتج ده. فهو حاجة رهيبة. بص كده لو نزلنا تحت تاني ومثلا فتحنا ده كده
هم دايما اسيا بيحبوا يدخلوا الانيميشن في الفوتو سيشن. اللي مش عايز يفتح اللينك اهو، يا عم افتح، مش عايز يفتح. جينا عملنا كده برضو مش عايز، اهو فتح اهو. بص الشكل، شفت طريقة اصلا الكتابة ماشية ازاي. هو يعني انت تقول هي مش مظبوطة، لكن هي مظبوطة على الشعرة. هو عاملها صح قوي قوي قوي. فتبدأ تدقق في الحاجات دي، هتطلع منها شوية شغل عالمي عالمي. يعني بص اصلا هو الالوان دي انت ما تشوفهاش كتير الا في اللينك اللي انا هسيبهولك في الديسكريبشن ده، لكن انت شايف هو ضايفها ازاي. يعني انت تبدأ تبص كده، هو التدرج الالواني الرهيب اللي حاصل ده، من البينك للبلو للريد للاصفر، يعني شغل جامد. فانت تقدر تعمل حاجات زي كده بكل سهولة لما تيجي تشتغل عليها. هنا بقى لو مثلا هنخش في حتة الجيمنج والكلام ده، بص فتح باب مش هيتقفل معاك. هنا انت تقدر تعمل حاجات كتير. مثلا هو عامله شخص وبص محول بقى ايه، الفكرة بتاعته حلوة اوي وكرياتيف اوي، لسه واخد بالي منها ان هو اصلا بيلعب او حاجة زي كده وهو اصلا في بيته، والنسخة بتاعته هي جيمنج، هي لعبة. بص طلع منها ازاي، مجرد انه لامس هنا المراية او لامس الشاشة وهو طالع من هنا. وطبعا اللوجو بتاع الشركة نفسها اللي هو ده، هو عاملينه هنا كأنه ايه، اللي هو اللينس فلير اللي طالع منه او العاكس المراية يعني، اللي عكس التصميم كله، ان ده بوشه ازاي وده بوشه هنا. شغل الصراحة تحفة. طيب تعالى بقى، خلصنا اللينك بتاع المنظور، تعالى نطلع بره اكس كده ونروح على اللينك كده. ده بقى اللينك بتاع اسيا عامة. هنا بيلعبوا لعب في التصاميم رهيب جدا جدا جدا. يعني مثلا بص التصميم ده عامل ازاي، سوشيال ميديا رهيب، اللينس فلير قوية جدا، التيكت بص عامل ازاي، الفونت نفسه. احنا لو ركزنا على شوية الحاجات دي هنطلع شوية شغل احترافي جدا. الاب هنا رفعه على الموبايل على الشاشة، هو مجسم الحاجة وكلها كانت 3D مش 2D، كل ده 3D. شوف بقى برضو على السكين تول والريتاتش، تيجي تبدأ تبص على الألوان، هنا مثلا غامق شوية، فوق فاتح، الشادو تبدأ تبص عليه. الحاجات دي كلها تعمل تغذية بصرية في دماغك هنا عالية جدا. كل بس انت تتفرج حلو. يعني انت اهم حاجة، انا عارف ان انت مش عارف اصلا تتفرج، لانك بتتفرج على بنترست كل من هب ودب حاطط ايه، العاطل في الباطل زي ما بيقولوا. انت محتاج اللينكات زي كده تبدأ تتفرج على الجمال ده، تبدأ تبص على الحاجات دي. يعني لو جينا فتحنا اي حاجة هنا هتلاقي حاجات روعة الروعة. يعني مثلا تعالى بص على التصميم ده كده، يعني هو حلو جامد برضو، جامد جدا كمان. فكل هتلاقيهم اصلا شغلهم يعني غريب شوية عن العالم كله. اسيا عامة شغلها غريب. يعني بص هو بيدخل ال 3 دي في اللي هو الانيميشن 3 دي في الاشخاص الحقيقية، فبيعمل حركات، فبيعملوا حركات جامدة جدا. تعال نفتح كده ده مثلا، الشركة دي بتعمل اصلا شوية شغل جامد قوي. بص كده تحس انه تصميمين في تصميم واحد. هو عمل ايه وماشي ومكمل وعاكس رجله ومكمل برضو على الناحية التانية. تنزل تحت شوية مثلا حاجة زي كده، هو المفروض ان ده داخل من شباك طيارة ولا ايه، شباك طيارة وهو داخل منه، بيستعرض برضو الابليكيشن بتاع الطيارة للسفر لو انت هتسافر او حاجة زي كده. وهنا نفس الوضع لو انت هتتكلم بقى، احنا خلاص دخلنا في موضوع السفر، ففي شوية تصاميم رهيبة. دي كلها لما تعبي المخزون بتاعك، يعني انت مثلا ايه، هو عامله عن الشباك، انت تقدر تعمله عن باب الطيارة، انت تقدر تعمله قدام سلم الطيارة، تقدر تغير في الفكرة بتاعته، تقدر تعمل، طبعا المنظور ده بالنسبة لنا سهل جدا، بس تقدر تغير التكوين نفسه. بدل مثلا ما هي رايحة الصين تبقى رايحة دبي، رايحة السعودية الطيارة وصلت السعودية يعني، رايحة أمريكا، اعكس كل حاجة قدامك، اعكسها ما تقلدش بالظبط، اخرج بره الدايرة دي. لو جينا بصينا على التصميم، يعني احنا عايزين نسيبه عشان نكبر فيه ونشوفه كده. ممكن نفتحه كده بالشكل ده. لو جينا فتحناه وبصينا عليه، عبارة عن ايه،
هتلاقيه عبارة عن لينس فلير، صورة واحدة، استوكاية واحدة معمول لها ريتاتش من الجنب ده ومن الجنب ده. لو جيت بصيت الأرقام 3D بس عشان جاية في الاتجاه واحد، الموبايل بالشخص وشنطة السفر، وهنا المدينة أو البلد اللي وراه. بس كده. بس أهم حاجة هو وصل الفكرة كويس، يعني هو وصل الفكرة. فأنت ممكن تعمل حاجة زي كده، بدل ما تبقى شباك تعملها على باب طيارة، تعملها على السلم بتاع الطيارة مثلا. لو رحلات زي الساحل والكلام ده ومسافرين بالأتوبيس، تعملها على باب أتوبيس، تعملها بالأفكار دي. تقدر تعمل حاجات زي كده. طيب لو نزلنا تحت هنا كده عشان بقى نتفرج على برضو حاجات إضافات تانية، مثلا التصميم ده كده، انت تقدر بقى هنا برضو تعمل نفس الفكرة. هنضيف التصميم كده عشان نكبره قدامنا ونشغله بالشكل ده. بص كده، يعني انت ممكن تعمل مثلا نفس الفكرة، بس بدل ما تبقى مثلا موبايل يتوصله تحط المنتج هنا، تحط كرسي جنب الطيارة وتحط عليه المنتج وكأنه ماشي مثلا ومسافر، لو انت هتعمله شركة شحن. يعني الموضوع بسيط ولذيذ. بص بقى، هم حلوين قوي في ان هم بيعملوا الكتابة او الفونت في تيكت، بيعملوه في شيب شكلها حلو وسهلة تتعمل. بص عاملة ازاي التيكت نازل كده بكيرف، وهنا الكلمتين بتوعك وبيكتبوا 500 كي والكلام ده. بس الشغل عالي جدا، واهم حاجة ان الرسالة تبقى مفهومة وواضحة. طيب تعالى كده ندوس اكس. هنا اللينك هتلاقي فيه شوية الهام عبقرية. طبعا شايف البريفيو عامل ازاي، شايف المنظور عامل ازاي، مريح التصميم. الفونت هنا مثلا لو جيت بصيت كده برضو نفس الشركة دي طيارة، نفس الفكرة. ممكن نبص كده وعاملها في لينس، اللي هو انك اللي هي العدسة، وهم بيدوروا على الايه اسم الشركة. انت ممكن تعملها برضو عدسة وتعمل سيرش كده وكأنه بيبحث عن المنتج اللي انت بتقدمه. فدي حاجة برضو انك تقدر تقلب التصميم لصالح الشغل بتاعك وتغير. اهم حاجة فيه ما تعملش نفس الحاجة. لو قعدنا ننزل تحت كده شوية كمان، حاجة زي كده مثلا في الدراسة، وكل ده الموضوع ده بسيط وسهل جدا انه يتعمل. بس هم بصراحة محترفين في الماتش كولر، هم بيعملوا ماتش كولر رهيب وعجيب. بس برضو في تركاية هم كانوا بيعملوها، يعني التصاميم دي كلها اللي انت شايفها دي كانت ما قبل ال AI اصلا. كل ده كان بيعملوه فوتو سيشن ويبدأوا يصوروا، وبعد كده هم عارفين التكوين ويبدأوا يشتغلوا ازاي ويعملوا ايه. يعني بص هنا كده، بص شكل الكتابة كان ماشي ازاي مع التصميم. يعني شكل الكتابة ولا اروع من كده. فهم اسيا حاجة عالمية. هسيب لك اللينك ده في الديسكريبشن، انت تكمل وتفرج فيه براحتك. تعالى كده بقى نخش على اللينك اللي بعد كده ونتفرج عليه. بص كده بقى، هنا بقى الموضوع مختلف خالص عن اللي انت شفته قبل كده. كنا بنتكلم الاول في شفنا الالوان وشفنا المنظور وشفنا في حاجات تانية مش فاكرها. طيب هنا لو جيت بصيت، هم بيهتموا بالكاركتر قوي. الدماغ كبيرة مش اكبر من الشخص نفسه، بس بشكل متناسق. مسيحين مثلا الوش جدا، عاملين له ريتاتش اللي هو بص مسحين التكتشر مسحين، وفي نفس الوقت عاملين ريتاتش قوي جدا على الوش انه يبان برضو بتفاصيل، اللي هو تحس ان الناس الكبيرة دي عيال صغيرة بالنسبة لما يجي يبصوا على الاكل او لما يجي ياكلوه. فده اصلا احساس جامد جدا. لو نزلت تحت هنا وبصيت كده، بص نفس الفكرة. ولو قعدت تنزل كده هتتفرج على حاجات بقى ايه من التحف الفنية. تعالى كده نبص على الكاركتر ده. طبعا هنا داوني، بص كده هو ما عملش حاجة غير انه رسم كاركتر الستريشن، وبص واخده ليفل وحش. في بعض الحاجات المنتجات لو لقيت لها الكاركتر بتاعها صدقني انت مش محتاج حاجة اكتر من كده. انا بحب عامة لان الكاركتر لما يطلع بطل كده مختلف مع المنتج ده بيريح التصميم وبيخلي التصميم هادي، وفي نفس الوقت بيخليك لو انت بتعمل سكرولنج على الفيسبوك ولا اي منصة هتقف تبص عليه تقول هو ده ايه. تعالى كده بقى ننزل كده وندوس
اكس هنا، نطلع فوق اقصد وندوس اكس ونبدأ نتفرج. ده مثلا حاجة للحاجات الصيني او المطاعم الصينية مثلا، ممكن لان في زيادة حصلت هنا في مصر في مطاعم صينية ويابانية، فانت ممكن برضو تخش تعمل حاجة زي ده. ممكن هنا برضو نفس المنظور ونفس الفكرة. لو قعدت تدور بقى هنا في اللينكات اللي معايا دي، فحرفيا انت مش هتطلع منها وهتشكرني عليها، لان انا عارف المشاكل بتاعتكم في اصلا في البحث، انك تدور على حاجة تقدر تبني عليها شغلك وتاخد منها الهام محترم. بص هنا التصميم هنا جميل جدا وفكرة لذيذة ومنظور عبقري. فحرفيا انا عارف ان معظم اللي هيتفرجوا على الفيديو ده هيلاقوا ان الموضوع جامد ويستاهل ان انت تتفرج عليه. طيب هنا مثلا رقم 1 ده اللي بالخياطة، لو فتحته هتلاقي حاجة، بص البرومت بتاعه موجود، ده لو انت عايز تحوله بالشكل ده. بس الفكرة بقى في انه فتح معاك حاجات تانية، اللي هو مثلا اي لو عايز تعمله اضافة جديدة جنب مشروب، سي مثلا وتلاقي تعمله عصير برتقان، اي بقى فيتامينات بتاع الام للعسل، اي حاجة ممكن تقدر تحولها بالشكل ده. فانت معاك اصلا الصور بالبرومت، معاك بكل حاجة. فانت اصلا الواحد لما بيخش هنا، انا بصراحة لازم اطلع بفكرة وتكون سهلة. مثلا عايز تعمل حاجة الايكون اللي انت هتشتغل عليها يكون مختلف، ممكن تاخد الشكل ده وتبدأ تبني عليه. او شفت نفس الشكل بنترست ده، فاكر انت علامة الطاقة اللي انا كنت بقول لك عليها؟ ممكن تحول اللي يبقى الميتاليك بتاعها او الخامة بتاعتها تبقى الازاز، ساعتها هيفتح معاك برضو حاجات تانية. اللي هو انت دلوقتي، انا دلوقتي معاك اهو بجمع افكار معاك. طيب تبدأ تنزل وهتلاقي حاجات رهيبة جدا في اللينكات اللي معايا دي. طيب هنيجي هنا وندوس اكس كده، وتعالى نضغط هنا ونشوف اللينك اللي بعد كده بيقول ايه. برضو شغل تبع اسيا. بص كده الجمال، شغل جامد جدا برضو. بص ممكن تاخد الالهام بتاعك هنا ازاي. وبرغم كل ده برضو لو لاحظت هتلاقي ان المدعكة كلها في التصميم تحت، واصلا فوق واخد 3 كلمات، والتصميم هادي وما تحسش ان فيه زحمة، بس هو اصلا قوي، يعني هو قوي جدا ومعبر ومتعوب فيه. فهي اهم حاجة انك تجمع النهاردة الفكرة او تعرف ان انت تمشي على ايه. تعالى كده ننزل تحت تاني. بص تلاقي حاجات بقى، ممكن مثلا تبدأ بقى تعمل شغل عن ايه، عن الطلبات وعن الدليفري وعن الكلام ده. ده بيفتح لك فكرة تانية وشغل تاني، وتبدأ تدور على حاجات مختلفة. تعال نرجع تاني بس عشان ما نتوهش من اللينك اللي احنا كنا فيه. تعال بقى ننزل تحت كده ونتفرج اكتر على حاجات اكتر. بص كده شغل احترافي من الدرجة الاولى. دول اكيد بيستهدفوا بيهم اطفال، بيستهدفوا بيهم اطفال. فتح معاك بقى شغل ال 3D بقى والاطفال والمدرسة وكل الحاجات دي. بص الموضوع تحفة فنية. اللينك ده مثلا، بص كده تعالى بص، ده بقى ممكن تعملها في شغل جيمنج وشغل حركات، وبص وبطريقة رهيبة. ده برضو شغل الاسيا بس الستريشن مش الانيميشن، عشان تبقوا بس سامعين، هما مدخلين الاتنين في بعض. دي بقى ده من الحاجات اللي بتبقى فعلا فنيات، اللي هي اللي فيها كاركتر دي. وعلى فكرة ممكن المنتج بتاعك يساعدك انك تفتح باب للكاركتر. التصميم كله هندسي شغال بالإليستريتور، شوية شغل نار نار. بص المنظور ده قوي جدا. تفضل تنزل هتلاقي ايه، اشكال مختلفة من كل حاجة. لو نزلنا تحت كده وقعدنا نتفرج هتلاقي حاجات نار نار نار. تعال نرجع تاني لللينك اللي احنا كنا فيه. بص بقى الإبداع هنا بقى، الحركات اللي فيها سبورتس ورياضة، مثلا حرف 8 وعاملها كأنه طريق. انت ممكن تعمل بقى رقم، أي رقم غير رقم 8، تاخد منها إلهام للفكرة نفسها وتشتغل عليه. تعال بقى ننزل تحت ونقعد نتفرج. لو جيت بصيت هنا مثلا بوستر فيلم، تنزل تحت وتشوف التصاميم المناسبة لشغلك وتبدأ تخش عليها وتبدأ ترتب العناصر بتاعتك في دماغك، هتلاقي نفسك شغال على طول. هتلاقي نفسك التصميم ما بيقعدش أصلا على بعضه، ما بيقعدش نص ساعة ساعة. بص كده، يعني بص المنظور ده مثلا، ده حاجة
قاسية جدا، قوية جدا. تنزل تحت كده، تعال ندوس هنا اكس وهنا اكس، تعالى كده ندوس كنترول في ونبدأ نتفرج. طيب هنا بقى المبالغة، يعني اللينك ده المبالغة دي بقى يا باشا في كل حاجة. يعني احنا اوقات بنحتاج نبالغ في مثلا في حركة الايد. هو طبعا هنا شغالنا اللي هو مثلا هنا 3D اللي هو الاشخاص الانيميشن 3D. طيب ممكن انت تقدر تحولها بنفس الفكرة لمثلا الاشخاص، يعني انت تقدر تحول نفس فكرة المنظور بان الحاجة كبيرة وان هي قريبة من الكاميرا جامد وهو بعيد شوية، والفكرة بتاعتها روعة. تقدر بقى تعمل حاجات منها من دي كتير قوي في استخدامات كتير. لو قعدنا ننزل تحت كده بص، جماليات، تقعد تكون افكار لا ليها حصر. تعالى كده بقى نخش على اللينك اللي بعده. هنا بقى الحركات بقى اللي ايه اللي فيها كرييتيف شويه. عارفين انتوا الحركه بتاعت سبايدر مان اللي كانوا عاملينها على المطاعم والسوبر ماركت والحاجات دي، اللي انت بتقلب اللي انت بتعمل سويب على الانستجرام، هتلاقي ايه في الاخر سبايدر مان عامل ايده كده في الاول، وطول ما انت عامل سويب للخيط ماشي. فانت تقدر مثلا تعمل حركه زي كده على نفس الفكرة. يعني انت شخص مثلا ماسك رجل واحد عشان ما يروحش مثلا المطعم، فتبدأ تحط بقى هنا الايه سويب كده، تكتب هنا تكتب سويب وتاخد نفس الفكرة، وتبدأ الشخص اللي هيقلب هيلاقي بقية رجله، يقلب تاني بقية رجله، بقية رجله، في الاخر تلاقيه مثلا عامل كده، هو بياخد مثلا اكل، بياخد منتج، بياخد حاجة. دي مثلا افكار طول ما انت ماشي فيها انت بتقعد بيجي لك الهام. فالحاجات اللينكات اللي هسيبها لك دي عشان ما ضيعش وقتكم، ونخش على لينك كده ونشوف فيه ايه. هنا مثلا الحاجات اللي بتطلع تريندي، ده بقى اللينك ده اي حاجة بتطلع تريندي على السوشيال ميديا بتلاقيها ايه كله ناقشها من بعض. دي هي نفس الحاجات اللي بتطلع ترند، طبعا كله بيسبق فيها يعني بيخش فيها. انت تحط المنتج بتاعك مكان الكورة، مكان في الشبكة، حارس مرمى بيصد، وطبعا ده كله انت تظبط بقى الالوان بتاعتك على حسب المنتج بتاعك. هنا المنتجات الشركة كلها حاطينها ومدخلينها الشبكة. هتلاقي بص بقى كل حاجة ترند بتظهر هتلاقيها في اللينك ده، كله بيخش في الحتة دي. طول ما انت نازل هتدور هتلاقي حاجات، حط اللينك اللي بعديه على طول. الزوايا الشكل ده اللي هو الحاجات الكان والزبادي. بص بقى هنا فرح، هنا هتلاقي كل حاجة برضو تخص المنظور. ده شكل اللينك ده. اللينك ده بقى مخصص للمطاعم والألوان بتاعة المطاعم والشركات الكبيرة. تعالى كده بص الألوان ما بين، شفت اللي هو الكونتراست ما بين الأصفر والأحمر عامل ازاي، مدي شكل رهيب. هنا بقى انت ممكن تقدر تعمل ترابيزة. هنا بقى انت تخش بقى في حاجات كلها خاصة بالمطاعم أكتر حاجة. تيجي تبص هنا الحركة دي مثلا بنعملها برضو في بوست واحد لما بنيجي نعرض 3 منتجات في ديزاين واحد. بص كده هنا معمولة ازاي بشكل شياكة وجميل. وانت بقى هنا بقى على حسب المنتج بتاعك بتغير الألوان، بتغير فيها شوية حاجات، بتعكس بقى، بتشوف وتبدأ تحط الفكرة بتاعتك فين. ولو قعدنا ننزل تحت كده بص كده اللي هو الإشارات، ممكن تحط المنتج بتاعك على إشارات، بس مش ضروري بقى بنفس الألوان بنفس، تحاول تجيبها بزاوية تانية بمنظور تاني. حاول تشوف حاجة شبه الإشارات وتكون عامة في الشارع. مش جاي في دماغي دلوقتي بس أكيد في حاجات كتير يعني. فممكن تنزل تحت كده وتبدأ تقعد بقى تبص تفصص لكل حاجة، تنزل وتتفرج. انا مش عايز اضيع وقتكم قد كده. كل اللينكات اللي انتوا شفتوها دي هسيبها لكم تحت في الديسكريبشن، واتمنى اشوف رايك في التعليقات. لو حابين ان احنا نعمل حاجه زي كده اقوى من كده كمان قولوا لي رايكم تحت في التعليقات. وبس كده ومفيش بعد كده. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم.